هلو متابعينا، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم اجيتكم فيديو خارج البيت، وحبيت اصوركم هاي الاجواء اللي براس السنة، وقلنا خلي نطلع ونشوف لكم هاي الاجواء الحلوة، وان شاء الله هذا الفيديو راح يعجبكم. اذا عجبكم هذا الفيديو نقول لكم لا تنسونا باللايك والمشاركة ودعم للقناة. اللي ما مشترك بقناتنا نقول له اشترك، اللي ما داز اصدقائكم او اقاربكم نقول لكم دزوا على مود تكمل قناتنا وبوجودكم ان شاء الله. اليوم حبيت اطلع واصور لكم هاي الأجواء الحلوة برا. قلنا خلي نطلع ونشوف شنو اكو راس سنة او ماكو، قلنا خلي احنا هم نصوركم ونغير اجواء حلوة. طلعنا اليوم، حبيت اني واختي نطلع هم نغير جو وهم نصوركم هيك اجواء حلوة. صورت لكم هذني الكيكات وهذا المحل الحلو اللي صورته، قلت خلي اصور لكم هيك اجواء حلوة وهم تستمتعون ويانا، ونقول لكم كل عام وانتم بألف ألف خير والصحة وسلامة يا رب العالمين، وإن شاء الله هاي السنة خير وبركة علينا، وإن شاء الله تتحقق أمنياتكم بهاي السنة إن شاء الله، وإن شاء الله اللي ما تحققت أمنيته بسنة 22 إن شاء الله تتحقق السنة 23 إن شاء الله. يلا حبايب قلبي استمتعوا ويانا بهذا الفيديو. حبيت اصوركم هاي الكيكات الحلوة والجنن واللي خبلن، قلت خلي اصوركم اياها واشوف لكم الكيكات مال راس السنة اللي مسويها هم. حبيت هيك نغير جو اني واختي، نطلع هم نتغدى برا وهم نصوركم هاي الاجواء الحلوة، ولو هي ماكو راس السنة بس حبينا هيك نصور لكم هاي الاجواء. يلا حبايب قلبي اذا وصلتوا لهذا المقطع نقول لكم دسونا لايك. يلا استمتعوا بهذا الفيديو. هسه احنا انا واختي طالعين رايحين للمول نتغدى هناك، وانا بدي اشوفكم هاي الاجواء اللي بتركيا اللي براس هنا ما عندهم احتفالية براس، يعني يسوون احتفال تلقيها هناك باسطنبول ايه، بس بالمحافظات لا، يعني طبعوا لها صنطة كل شي ماكو، بس احنا حبينا هيك نغير اجواء نفسنا، يعني مو الا نطلع ونتونس وما ادري شنو، لا اهم شي احنا نونس نفسنا. هسه متوجهين ورايحين للمول ونشوفكم الاجواء الحلوة بالمول، ونشوف ايش راح نصور لكم بعد، وان شاء الله تستمتعون ويانا، وان شاء الله هذا الفيديو راح يعجبكم. اذا عجبكم هذا الفيديو نقول لكم اكتبوا لنا بالتعليق ان شاء الله شو تريدون الفيديو الجاي، ان شاء الله احنا نصور لكم هاي الأجواء اللي بتركيا. والجو كان كلش حلو مو بارد هالسنة الحمد لله والشكر، مو باردة هالسنة ألف الحمد لله والشكر. كل سنة بالواحد احنا عندنا ثلج، بس هالسنة لا ماكو ثلج، الله رحمنا. يلا حبايب قلبي نقول لكم شوفوا الفيديو وكملوا ويانا ولا تمشون الفيديو، شوفوه من البداية إلى النهاية. يلا هسه احنا طبينا للمول وشوفون هاي الأجواء الحلوة بالمول اللي مسويها. فهاي الشجرة الخاليها، هاي هنا حاطين شلون الهدايا مسويها، شوفوا هاي هنا هالسنة مسويها بهالشكل مزينين هيك على السريع. اني صورت لكم اياه، العالم قاعد ياخذون صور وما قدرت اصور على السريع، هيك صورتها. هذا المول اللي احنا بمحافظة كوتاهية، دائما اني اصور لكم هذا المول. هسه خلينا ناخذ جولة بالمول ونشوف ايش راح نصور لكم، ونشوف شو نسوي بعد. صورت لكم المول، واني قلت لكم ومصورت لكم اياه المول قبل، يعني اذا تروحون على فيديوهات تلقون اني مصورت لكم اياه، بس هيك حبيت اسوي هيك اجواء حلوة براس السنة. هسه خلينا نتوجه نصعد فوق على مود نتغدى ونشوف راح نطلب الغدا. شوفوا هنا مسوين هيك عروض، يعني تخومة مع تخومة، هيك يبيعون عروض يسوونها. بس هسه قلت خلي اصور هيك مقتطفات، ما صورت يعني هواية. طلبنا لحمة بعجين وطلبنا دجاج كنتاكي. هسه نشوف لنا مكان على مود نجي على الطلبية اللي احنا طلبناها. شفنا مكان فارغ، هنا المكانات كلها مليانة، ازدحام اليوم. على مود نروح نطلب الطلبية الثانية مالتنا التنتاكي ونشوف شنو راح نطلب بعد. بس احنا هسه طلبنا لحمة بعجين وراح نطلب التنتاكي، عفوا ولو اني فلاونزا كلش ومريضة وتأخرت عليكم على هذا الفيديو، صار هواي اني من صورته. فهسه هنا وقفنا نريد نطلب، بس ازدحام عندهم بالسرعة لازم. هسه هاي الطلبية مالتنا اللي طلبناها، طلبنا لحمة بعجين والثانية بالدجاج طلبناها وياها جبن، وطعمهم كلش طيب. وهذا الطلبية الثانية اللي طلبناه، وهذا غدانا أنا وأختي، الحمد لله والشكر. وسهمكم العافية وسهمنا ألف ألف عافية. وإن شاء الله هذا الفيديو راح يعجبكم. إذا عجبكم هذا الفيديو اكتبوا لنا بالتعليق، وإذا تحبون فيديوهات خارج البيت هم نقول لكم اكتبوا لنا على مود إن شاء الله إحنا نصور لكم على الفيديوهات الجاية. وإذا تحبون روتينات أو طبخات هم نقول لكم على مود إحنا نقرأ تعليقاتكم الحلوة إن شاء الله. وخاف تشوفوني أنا أتأخر على التعليقات وما أجاوبكم أنا، لأن صار هاي الفترة يعني مالي واهس باليوتيوب أصلا، وقوة دا أنزل ماكو واهس باليوتيوب. ليش؟ لأن القناة كلش هابطة. إذا صعدوا لي هذا الفيديو إن شاء الله حتشوفون فيديوهات يومية، وإذا ما تصعدوا لي لا طبعا حتشوفون فيديوهات تتأخر عليكم. هسه هنا هاي صورت لكم هيجي شغلات حلوة، كوابة بالفخار، هيك حبيت أصوركم، أو تحفيات، قواري، هيك شغلات كلها بالفخار. هاي اللي حصور لكم اياهن، هذني الشغلات كلها بالفخار. شغلات اكو حلوة بالفخار، واكو شغلات يعني ما حلوة تلقاها عادية، ما حلوة ما تعجبنا. شوفوا هذا شكله كلش حلو بس كلش غالي، شغلات تجنن. شوفوا هذني كوابة، فناجين، اكو شغلات حلوة اكو شغلات لا. هنا طبينا بهذا المحل، صورت لكم محل كله مواعين، قلنا خلينا نطب ونصور لكم. اكو هواية متابعين يحبون هيك شغلات، شغلات المطبخ، ومواعين، كواب، استكاين، بايركسات، كل شي يحبون. مثل شلون اني احبه، احب كل شي موجود بالبيت وبالمطبخ، خاصة المطبخ. هم عندي شغلات نواقص، وهم قلت ان شاء الله فد يوم اطلع خاص بس المشتريات، وان شاء الله راح انزلكم اياهن. ولو على السريع انا هيجي صورت لكم اياها، ما طولت بالمحل، قلت هيجي سريع سريع صورت، كنت مستعجلة وصورت لكم. شوف هذني المواعين الحمر يجنن اصلا، يخبلن. وهذني هنا مواعين، هاي كلهم بالفخار اكو. فهنا هم قسم كله مواعين. هسه رايحين طابين لل LC، خلينا نشوف شنو جايبين شغلات وشنو ما جايبين. شوف هنا مسوين اجواء مال راس السنة كلش حلو، هنا شغلات كلش حلوة، قلت حبيت خلي اصور لكم اياها. شوفوا شلون مزينين الميز، مسويه كله احمر وبين احمر وابيض. هسه احنا هنا طبينا بالإلسي، ولو على السريع صورت لكم الإلسي، يعني ما صورت لكم اياه يعني على كيفي وهذا شيء، لا، سريع سريع. دائما احنا نصور لكم الملابس وتصير ملل، بس هيك حبيت اصور. هيك صورت لكم مال اطفال، رجالي، نسائي، هيك حبيت اسوي لكم اياها متنوع هيك، ولو تصوير سريع سريع. يعني صورت هنا، أنا صورت لكم الجواريب مال كريسمس وهاشي مال راس السنة هم اكو موجودات كانن، وهيك حبيت اصورهن. هنا أنا قماصر الرجالية، هاي قسم مال رجالي هم طبينا بيه وهم صورنا ولو هيجي سريع، لأن ازدحام كلش ما قدرت أصور على كيف، وين مكان أريد أوقف بيه أصوره ما أقدر، ولو تشوفوني تصوير كلش سريع. يلا حبايب قلبي، استمتعوا بالفيديو وكملوا للنهاية، وإن شاء الله هذا الفيديو راح يعجبكم، ونقول لكم لا تنسونا بال like وكملوا ويانا. هنا ننهي الفيديو وياكم، احنا راجعين البيت وحبيت اصوركم هاي الاجواء بالليل، وهسه نقول لكم لا تنسونا بال like والمشاركه والدعم للقناه. اللي ما مشترك بقناتنا نقول له اشترك، واللي ما داز زر اصدقائكم او اقاربكم نقول لكم دزوا على مود تكبر قناتنا بوجودكم ان شاء الله. هسه شو نقول لكم؟ bye bye، مع السلامه، احبكم هواي، وان شاء الله راح اجيكم فيديو جديد وان شاء الله بعد احلى من هذا. واذا تخلون ال like وكبرتونا هذا الفيديو ان شاء الله يوميا راح انزلكم فيديو. يلا مع السلامة، bye bye.